السلام عليكم ورحمة الله. خوتي المغاربة، كي دايرين؟ كلكم بخير؟ كلكم مزيان؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. غدا ان شاء الله عندنا ماتش ديالنا ان شاء الله، حتى حنا تنباركوا بعدا الارجنتين الوصول ديالها النهائي ان شاء الله، في انتظار المغرب ان شاء الله غدا ان شاء الله بحول الله. كنت بغيت نتكلم اليوم على واحد الموضوع اللي اثار الجدل بزاف هنايا في قطر وفي المغرب، المشكل ديال التذاكر والطريقة اللي تتم بها واللي وزعوا بها التذاكر، اللي صراحة هذاك الشيء ما تيشرفش، ما تيشرفناش حنايا هنا، ما تيشرفش البلاد، ما تيشرف حتى شي حاجه. واحد الفوضى كبيره، الناس مساكن مشاو من البارح 9 الليل هما واقفين، وفي الليل والبرد، وفي الاخر كاين اللي بقى مسكين مرض كاع وما خداوش التذاكر ديالهم. كاين اللي جا لقطر ووصل وما عندوش تذكره وبقاو في المطار، ما بغاوش يخرجوا من المطار. هادشي تيسيء، هادشي تيسيء لينا حنا كمغاربه وتيسيء لينا كاملين، لانه ما يمكنش نتايا تتجيب عباد الله في الطيارات وتتمشي وفي الاخر ما تتعطيهمش التذاكر. الا جايب الناس قول لهم راه في الاول ما كاينش تذاكر، وانت جلستي تتعمر في الطيارات وتجيبوا في الطيارات وفي الاخر الناس ما عندهمش les billets. راه ما راه كيفاش يعقل هادشي اللي تيدار هذا؟ راه الناس هادو راه خصهم راه c'est incroyable هادشي اللي واقع هنايا في قطر. خصهم تعرفوا الناس اللي في المغرب، كاينين ناس دابا اللي حاصلين في المطار هنا وكاينين ناس حاصلين في المطار في المغرب، صافي ما بغاوش. هنا قطر من وقع هذاك المشاكل في المطار ما بغاوش يخرجوا، عطاو اوامر باش الطيارات كاع اللي كانوا جايين يحبسوا. دابا راه الناس مبلوكين في المغرب، اخر طيارة يمكن 8 ونص هي اللي طلعت. راه كاينه واحد الفوضى، راه فوضى كبيرة بزاف بزاف بزاف. والمشكل اللي دار هادو الناس هادو خصهم يتحاسبوا على هادشي اللي داروه. جالسين تيصيطوا في الطيارات وما تيعطيوش. انت باغي تجيب الناس، عطيهم التذاكر ديالهم في الطيارة ولا عطيهم التذاكر ديالهم مع المطار، قول لهم راه غادي نعطيكم التذاكر ديالكم، ماشي تجيبوا الناس وتخليهم هنا حتى الاخر. الناس بزاف راهم مستائين بزاف من هادشي اللي حصل ولا هادشي اللي واقع. حشومه حشومه هادشي اللي تيديروا في الناس وبهاد الطريقة باسله، وما كاينش رده الفعل والو، لا سفارة ولا حتى شي واحد تيتدخل ولا يهضر ولا يقول شي حاجه. الناس مساكن جايين ضاربين وخاسرين فلوس، ضاربين تماره. كاين اللي بقى bloqué في المطار في المغرب 4 السوايع، 5 السوايع، وعاد طار الطيارة وجايين حتى لهنايا وما لقاو لا تذاكر لا حتى شي حاجه. كيفاش انت تدير طيارات وتتعطي للناس وتتقطع la rame، تتقطع الناس، تتقطعوا لهم وتتعطيهم تذاكر باش يخلصوا؟ مساكن الناس يمشيو يتسلفوا وياخذوا الفلوس باش يجيو يقطعوا، وفي الاخير تيجيو لهنا وتيحصلوا ما عندهم لا les billets لا والو. راه حشومه هادشي اللي تديروا، هادشي راه تساء لينا بزاف، تيسيء المغاربة كاملين اللي هنايا. الناس مساكن ما عرفتي شحال لقيت ديال المكالمات، يعيطوا تيعيطوا بغاو التذاكر، كلشي باغي التذاكر. انا اقسم بالله الا التذاكر ديالي انايا لولادي جاو راهم باقيين، الله يجيبهم على خير. والله العظيم لا خديتهم من ال site، حلو واحد الوقيته خديت اربعة التذاكر شريتهم، لحقاش هادشي اللي واقع هنايا في هاد la fédération وفي هادشي راه حشومه وعار عار. نتمناو ان شاء الله هادشي ما ياثرش علينا حنايا، نبقاو مركزين، عندنا ان شاء الله ماتش ديال غدا، وهادشي ان شاء الله راه يجب نرجعوا ليه، وخاص المحاسبة وخاص الناس ترفع شوية من المستوى ديال المسؤولين. باغيين تنظموا كاس العالم، ثم الناس ما قدرتش تعطيهم تذاكر، تتهضروا حشومه كاع، والله الا تتحشموا الواحد. السلام عليكم، سمحوا لي هضرت بهذه الطريقة لا كنت تعصبت، لان هادشي ما تيدارش، حشومه وحشومه بزاف.